اطفي النور يا مهجة. حاضر. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to Mansoura. Happy birthday to me. الو، استاذ فضل الله. استاذ فضل الله شحاته. قولي له نام. ايوه، بيقول لحضرتك مش هيقدر ينام الا لما يسمع صوتك. ايه يا ماهر اللي انت عملته ده؟ ده انا عملت حاجات كتيره قوي، اخرها الحمام السخن ده. انت قصدك على ايه بالظبط؟ اللي انت عملته في طنط. طنط مين؟ طنط منصورة يا ماهر، ايه اللي جرالك؟ الزهايمر اشتغل بقى؟ نسيت خالص. نسيت يا راجل؟ نسيت انك رفدتها وهي على درجة وكيل اول وزارة؟ قالت لك كده؟ ايوه، وقالت لي كمان انها لو كانت اتجوزت وخلفت كان بقى عندها اولاد قد صح؟ صح. ما هي ما عندهاش غير الاسطوانه دي، وما قالتلكيش انك جميله قوي؟ لا،
انت بتبصلي كده ليه؟ لينا انت ليه رفضتيني اول ما تقدمت لك؟ لا بكلمك بجد. ليه رفضتيني اول ما تقدمت لك؟ عشان كنت شايف نفسك شوية وكانت سمعتك يعني يعني ايه؟ يعني قولي فضفاضي، يعني ايه؟ كانوا بيقولوا عليك انك لعبي وبتاع بنات. وبعد ما اتجوزتيني بقى لقيت ايه؟ لقيتك راجل بيتوتي وجميل، مع اني ما بشوفكش غير من الليل لليل. طب اعمل ايه؟ طاحونة يا لينا. ترس بيلف في مجموعة دروس، مش عارف بيلف ليه وازاي. ماهر، انت هتنام؟ لا بس تعبان شوية. سلامتك يا حبيبي. ها، ما قلتليش هتعمل ايه؟ في ايه؟ في موضوع عمتك. انت فعلا طلبت منها تقدم استقالتها؟ ايوه، انا كنت مخنوق وهي جت نرفزتني على الصبح. طريقتها تخنق في الكلام يا لينا. بس الحقيقة هي إنسانة طيبة ومديرة هايلة. ما انا عارف طبعا، وده اللي تعبني. انا بكره ولا بعده هبقى اعتذر لها. لا، بكرة. بكره ليه يعني؟ لأني عزمتها بكرة على الغدا، وطبعا لازم حضرتك تبقى موجود. هي قالت لك انها زعلانه مني؟ قوي. أنا عمري ما شفتها متأثرة كده. دي كانت هتعيط وهي بتحكي لي. حاضر، ولو اني بكره مشغول جدا، لكن هحاول اكون موجود على الغدا ان شاء الله. ميرسي يا حبيبي. اصحى يا ماهر، اصحى علشان تتعشى. حاضر. وانتي اخبار المسرحيه اللي بتعمليها ايه؟ في تقدم، ببطء بس في تقدم. من ساعة ما انت طردتنا هنا من الفيلا واحنا مش لاقيين مكان نعمل فيه البروفات. بس تعرف يا ماهر، تعرف ايه اجمل ما في الموضوع؟ ان انا ابتديت المس روح شكسبير، ابتديت اقرب منه اكتر واكتر، غير ايام المدرسة خالص. تعرف يا ماهر، انت نمت؟ اول بنت تجيبها امي كانت منصوره، واخر بنت اكيد كانت فرحانه بيها قوي. فرحتها بيها ما كانتش تتوصف. شغلت كل اخواتي البنات، اللي بيفصل لها فساتين واللي بيعمل لها هدوم، كل ده قبل ما تيجي. ولما جت استقبلتها كانها ملكه سبع. وانت مدرستك امتى يا احمد؟ الدراسة تبدأ بعد بكرة بإذن الله. ان شاء الله. شد حيلك بقى السنه دي. يا رب. الحمد لله الحمد لله. ولد ولا بنت يا رتيب؟ بنتي يا اختي، بسم الله ما شاء الله، زي فلقة القمر. هتسميها ايه؟ منصورة. منصورة إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حلوة. امك عاوزه تسميها منصوري. منصوري؟ يعني ايه؟ من قلة الأسامي؟ يخيبك يا احمد، طول عمرك فكهي. كفاية يا حبيبتي. انتي ما اكلتيش يا خالتي، لازم تاكلي. شبعت يا ليلى خلاص. لازم تاكلي عشان تعرفي ترضعي يا خالتي. ايه يا خالتي، انتي نسيتي ولا ايه؟
اوعى الظاهر نسيت يا حسني. هي يا احمد، ايه رايك في اختك؟ حلو، واسمها كمان حلو. سمعت في الراديو ونشنت عليه من يوميه، بس من عالم هنعيش لما نكبره ونربيه ولا لا؟ الله بقى يا ام احمد، لزومه ايه الكلام ده دلوقتي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هات يا حبيبي. ان شاء الله تجوزيها وتفرحي بخلفتها كمان. يا هنا من يعيش يا حسني. عارف يا احمد، اني مش حامله همي. عارف ليه؟ ليه يا ام؟ لانك بكره يا حبيبي هتكبر وتتوظف وتبقى راجل محترم وتاخد بالك عليه. ان شاء الله يا ام. ده مش كلام كده يا احمد، منصوره دي مسؤوليتك انت، امانه في رقبتك يا حبيبي. حاضر يا ام. اخواتك كلهم اني مطمنه عليهم، لكن الغلبانه دي محدش عارف ظروفها هتبقى شكلها ايه. ما تخافيش عليها يا ام. اوعدني يا احمد، اوعدني انك تاخد بالك عليه لحد ما تكبر وتتجوز وتترستق في بيت عدلي. اوعدك يا ام. كده نبقى دخلنا على الثانويه العامه. بالظبط. طب كانت على ايامكم صعبه زي دلوقتي؟ لا طبعا، كانت لسه جديده. كان في قبلها حاجه اسمها الثقافه والتوجيهيه، لكن على ايام انا ابتدت الثانويه العامه بشكلها الموجود دلوقتي، بس من غير الهلع اللي بيصاحبها. في الفتره دي محمود اخويا جه قاعد معايا، بس دخل مدرسه الصنايع. ليه صنايع؟ اياميها البلد كلها كانت متجهه للصناعه وبتشجع التعليم الفني. المهم مشيت في المذاكره زي كل سنه على مهلي، وفي اجازه من الاجازات لقيت امي محضره لي مفاجاه. اسمع يا احمد، السنه دي غير كل سنه، انت فاهم؟ غير كل سنه ازاي يعني؟ السنه دي الثانويه العامه يا ولد، يعني يا اما تنجح وتجيب مجموع وتخش الجامعه، يا اما ما تخشهاش وتنجح على الحركرك زي كل سنه. نعم. ايوه امال ايه؟ دي كانت اول مره اسمع فيها على حكايه المجموع ده. وتبقى احسن منهم كلهم يا ولد. طب وانت عرفتي الكلام ده منين؟ من الاستاذ كمال ابن خالي. الاستاذ كمال ابن خالك؟ وده شفتيه فين؟ من يا واد رحت زرتهم في بورسعيد. انما الاستاذ كمال ده ايه؟ موظف كبير قوي، كبير قوي في المحطه. محطة ايه؟ السكه الحديد. موظف كبير قوي في محطه السكه الحديد. وعنده واد اسمه هاني من دورك كده زيك في المدرسه. انما بيقول لي ايه؟ الولا هاني دي بيوصل الليل بالنهار عشان يجيب مجموع. ما قلتليش بقى عايز يجيب مجموع ليه؟ ليه؟ عشان يدخل الجامعي اللي بتطلع الدكاتره. عارفها يا ولي؟ كلية طب. ايوه اسم الله عليك، هي دي. وماني بقى قلبي كلني، قلت له اني كمان عندي ابني احمد في الثانويه العامه، وان شاء الله ان شاء الله يجيب مجموع ويخش الجامعي ويطلع دكتور هو كمان. دكتور؟ دكتور ايه بس ياما؟ ايه يا ولي؟ لا هو الواد بتاع بورسعيد احسن منك ولا احسن منك؟ ما هوش احسن مني ولا حاجه ياما، بس انا ما ينفعش اخش كليه طب ولا اطلع دكتور. ليه بقى يا ناظر؟ ناقص ايد ولا ناقص رجل؟ طب داني بشوف الدكتور بتاع المجمعي، بسم الله ما شاء الله، حاجه تانية يا ولد، ابيض ابيض ومهفهف كده. ياما فهميني، اني ادبي مش علمي. ايوه يعني ايه؟ يعني اني ما ينفعش اخش هندسه ولا طب ولا الكلام دي، الحاجات بتاعت علمي دي ما ينفعش اخشها. امال ينفع تخش ايه؟ ينفع اخش حقوق، تجاره، اداب، الحاجات بتاعت ادبي. مانيش فاهمه حاجه. الكلام اللي بتقوله ده يا ولد يعني ايه؟ يعني انا كدبت على الراجل؟ ايوه كده يبقى كدبت على الراجل وهيطلع شكلي وحش. ياما ولا كدبت عليه ولا هيطلع شكلك وحش ولا حاجه، وبعدين احنا هنشوفهم فين بعد كده؟ يا هاني ما قلتلكش؟ لا انت ما قلتليش. ما هم جايين يزورونا يوم الخميس اللي جاي. يوم الخميس اللي جاي؟ ده اللي هو بكره. صح يا والي، واني لسه ما حضرتش حاجه. يا خيبتك يا عائله يا خيبتك. هما البنات سابوني وراحوا فين؟ بنتي يا ليلي.
لسه في حاجة ناقصة يا بلاد؟ حتى لو عندنا حاجة ما بقاش فينا حل خلاص. انا عارف ايه ده. الله الله، يعني وكيل وزاره جاي يا خالد؟ خش يا نعمان بالعجل غير هدومك دي، يلا يلا يا ولاد قوموا غيروا هدومكم، الناس زمانهم جايين. اما قوم اروح الوقت لحسن البت الصغيره زمانها بتلالي وفرج زمانه روح الوقت. ما تخافيش يا اختي، فرج مش هيروح الا لما يجيبهم. هو فرج هيجيبهم؟ امال وهم دول يركبوا مواصلات زي بقيه خلق الله؟ ده لازم لهم طنبيل مخصوص يوديهم ويجيبهم. اصلهم ما يعرفوش السكه. الاستاذ كمال بيه ابن خالي ده بالذات اول مره يجي لنا هنا. ايوه دمهم يسالوا واللي يسال ما يتوهش. اسكت انت، اسكت انت يا وكسني، ياللي لا هتخش كليه الطب ولا هتبقى دكتور. قوم يا واد، قوم يلا غير هدومك والبس لبس المدرسه. قوم يا ولا محمود، واد يا صالح، يا ولاد اتحركوا. قوم يا اما قوم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا حاج نعمان؟ الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. نورت بيتك ومطرحك. يا ربي تعالوا عامل دايما. ربنا يخليك. الله يبارك فيك. اتفضل يا مرحبا يا حبيبي، اتفضلي اتفضلي. اهلا بيك. يا ساتر. اهلا وسهلا كمال افندي. اهلا بيك. ازيك يا حاج نعمان؟ الحمد لله. انت بقى احمد يا سيدي؟ لا، ده محمود، ده في الصنايع. ده بقى صالح، ده في الاعداديه. اهلا. امال احمد فين يا ولاد؟ قوم يا صالح شوف اخوك احمد فين. اهو يا تعالى يا احمد. احمد هو اللي في الثانويه السنه دي. زي هاني ابني. تعالى يا احمد، تعالى. اهلا يا احمد يا ابني، ازيك؟ اهلا يا ابني، اهلا. الله، ما سلمتش على صفيه بنت خالك ليه يا احمد؟ ومرة تانية صحت في وجداني صورة مريم، بس بشكل أجمل وأصغر. يلا يا جماعه اتفضلوا. اتفضل يا كمال. شكرا يا حاج نعمان. اتفضلوا. اتفضلي يا ست نعيم. يلا يا ولاد اتفضلوا. يلا يا اولاد، اتفضلوا. عمتكم عامله لكم عزومه هايله اهي. دي حاجه بسيطه خالص يا كمال بيه يا ابن خالي. اتفضلي يا ست نعيمه اتفضلوا. اقعد يا هاني جنب صاحبك صفيه. تعالي يا حبيبتي، تعالي جنبي عشان اعرف ااكلك. اقعدي يا اختي. يلا يا جماعه البيت بيتكم، انتوا مش محتاجين عزومه. بسم الله. لا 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 لا، خلي كل حاجه زي ما هي، احنا هنتصرف في معرفتنا. أنا غاسلة ايدي كويس، ما تخافش يا كمال بيه، حاكم احنا بلدي ونحب البلدي. امسكي يا ام هاني، فرقي على جوزك وابنك. اما انت يا حبيبه قلبي فاني اللي هاكلك بايدي. انا مش بحب الدنيا يا عمته. ما تخافيش، انا هديلك حته حمرا من الصدر اهو، وهشيلك الجلد كمان. اتفضلوا يا جماعة بالهنا والشفا. يلا كلي يا عروسه ابني. انا اصلا وفدي، وشايف ان حركه الجيش عملت اللي عليها وقامت بالثوره، وخلاص بقى كفايه كده. بقول لك ايه يا سي كمال، ايه رايك لو اجيب لك جلابيه عشان تقلع هدومك وتقعد على راحتك؟ لا جلابيه ايه يا راجل، احنا هنمشي بقى يا دوبك كده. هو السواق مش موجود ولا ايه؟ سواق؟ سواق ايه؟ ده فرج جوز بنتي حسني، وتلاقيه دلوقتي في سابع نومه. لو انتوا عايزين تروحوا الليله، هو ده كلام برضو.
اصل احنا بكره عندنا يعني بكره الجمعه يا ست نعيمه، يعني السي كمال لا عنده شغل ولا عنده مصلحه. لا ما هو اصل الست عندها غسيل برضه. يا سيدي يتغسل بعدين، والله لا انتوا بايتين معانا الليل، المطرح واسع والفرش كتير. اني هقوم اجيب لكم حاجه تلبسوها عشان تقعدوا على راحتكم. وناوي تدخل ايه بعد ما تاخد الثانويه يا احمد؟ كان نفسي يدخل كليه الطب بس ما ينفعش. ما ينفعش ليه؟ اصلاني ادبي مش علمي. وماله؟ ما هو ادبي برضه ممكن يدخل كليه الحقوق. لا انا عايز اخش كليه الاداب قسم تاريخ. اشمعنى؟ مش عارف، اصل انا يعني بحب التاريخ. عندك حق، الواحد برضه لما يعرف تاريخ بلده يبقى كويس. بس على فكره كليه الحقوق دي كليه الوزراء. وزراء مره واحده؟ امال كل الوزراء في مصر ورؤساء الوزارات كانوا خريجين كليه الحقوق. والله كويس، ما تدخل كليه الحقوق يا احمد وتطلع وزير. كان عايزني ابقى وزير. يعني جد نعمان غير موقفه من التعليم؟ 180 درجه، بقى هو اللي بيدفعني المذاكره والنجاح في الثانويه وبمجموع. طب ايه اللي عمل التغيير المفاجئ ده؟ هو مش مفاجئ قوي، لان الراديو في الايام دي كان بيتكلم على طول عن اهميه التعليم، وابويا كان مستمع جيد جدا للراديو. بالاضافه بقى ان حالته بقت ميسوره عن الاول والتعليم مجانا، يعني كذا حاجه ادت لتغيير موقفه. طب ومريم الجديدة؟ قصدك صفيه؟ ايوه. ابوها سماها كده على اسم صفيه زغلول ام المصريين. المهم في الليله دي ما نمناش طول الليل، بعد شويه سيبنا الكبار تحت في المنظره وطلعنا احنا على السطوح. مش فاكر ليه طلبت منها ليلى انها تغني. ايه حكاية الغنى معاك يا دوك؟ طول عمري بحبه واتفاعل معاه، خصوصا الاغاني الحلوه. عمري ما هنسى الليله دي. عشان خاطري يا صفية، طب أغنية واحدة ولا دور واحد؟ غني لهم أغنية زوروني للشيخ سيد درويش يا صفية. يلا يا صفية، كلنا عاوزين نسمعك، حتى أحمد. زوروني كل سنة مرة. سمعتها؟ ايوه بس دي أغنية صعبة أوي. صعبة على مين يا ابني؟ ده بابا محفظها كل أغاني سيد درويش. غني يا صافي بقى وما تبقيش بايخة. قال لها يا صافي، وهي كل شيء فيها صافي، حتى صوتها؟ بالذات صوتها. صاحبني صوتها وشكلها الفترة بعد كده لغاية الامتحان. حضرتك كنت رومانسي قوي، ايه اللي غيرك؟ وانا اتغيرت؟ يمكن مشاغل الحياة ومشاكل بناء الإمبراطورية بتاعتك، أكيد كل ده خلاك تتحول لإنسان عملي. أكيد معركتي مع الحياة أخدت مني حاجات كتيرة قوي كان ممكن تبقى جميلة، بس أكيد برضو إنها ادتني حاجات تانية جميلة بس أنا ما حسيتش بيها. طب وبعدين إيه اللي حصل بعد اللقاء العاصف اللي خلاك ترتبط بصوتها وصورتها؟ أمي خدت بالها وحست بالتوهة اللي أنا فيها.
العافيه. يعافيك يا يما. اشرب الشاي يا حبيبي قبل ما يبرد. يما ايه لزوم التعب ده؟ ماني قلت لك لما اكون عاوز هبقى اطلب. شوف يا دناي، أنا حاسة بك أبي وعارفة اللي بيدور جواك، ولا أنت ولا فاكرني نايمة على وداني. عايزه تقولي ايه يما؟ عايزة أقول لك إن اللي بتفكر فيه دي جايز ومن حقك، وأني وأبوك كمان هنرحب بيه. انت بتتكلمي على ايه يما؟ إيه على صفية يا ولي. بجد يما؟ هترحبوا بيه بجد؟ أيوه، بس مش المهم إحنا اللي نرحب بيه، امال ايه؟ المهم هما كمان يرحبوا بيه. يا حبيبي دي ناس متعلمة وعايشة في البندر، ومش ممكن هيجوزوا بنتهم إلا الواحد متعلم علم كويس. طب ماني انت بالطريقة بتاعتك والتهى اللي انت فيها دي لا هتخش جامعة ولا هتعمل أيها حاجة. يعني ايه يعني يما بقى؟ شوف يا حبيبي، أنا مراقبك كويس وشايفة انت بتعمل ايه. البت فايري وحلوة، وسنة ولا 2 وهتكون مخطوفة لو ما لحقتش نفسك وحجزتيه. ما هو البركه فيكم بقى يما. لا، البركة فيك انت يا نضر. واديك سمعت بنفسك ابوها بيقول ايه؟ بيقول ان الجامعة بتاعت الحقوق بتطلع وزري. ايوه يا امي، بس انا ما بستش ولا حاجة يا احمد، انت ولا كبرت ما بقتش صغير، وعقلك في راسك تعرف خلاصك، وقدامك حل من 2: يا اما تأجل التفكير في صفية والانشغال بيه لحد ما تنجح وتجيب مجموع كويس يدخلك الجامعة ويقربك منه، يا اما خلاص اقعد بقى فكر فيه واسقط وخليها تروح منك. هما دول الكلمتين اللي كانوا طابقين على مراوحي يا نظري، واديني قلتهم لك عشان ابقى خلصت ضميري قدام ربني. فوتك بعافية يا دناي. من الساعة دي اتقلب ميزاني خالص، وزي ما اكون بقيت بني ادم تاني. يعافيك يا امي. امي غيرتني بكلامها وخلتني اربط ما بين نجاحي وارتباطي بصفيه، وده اللي خلاني اواصل الليل بالنهار واكل الكتب والمقررات اكل. نجحت وجبت المجموع اللي دخلني الكليه اللي انا عايزها، بس انا حبيت ادرس تاريخ. علشان كده دخلت آداب تاريخ؟ ايوه، بس قبل ما اكتب استماره الرغبات واقدمها لمكتب التنسيق. خالك مين يا ولي؟ خالي كمال يا امي، ما هو راجل متعلم ومتنور وعايش في البندر ويعرف الصالح. اهي، طب عيني في عينك كده، خالك بردك ولا بنت خالك؟ الله بقى يا اما، انت مش قلت لي ان انت وابويا مرحبين بالموضوع؟ وبعدين عشان نعرف هاني عمل ايه هو راخ وهيخش كليه ايه ويساعدني في كتابه الاستمارات. خلاص مفيش مانع، جهز نفسك واني احضر زياري ونروح له. متشكر قوي يا اما، متشكر قوي يا اما. هو ده بيتهم؟ ايوه. اتفضلي انت يا ام احمد، انا هنزل حاجه مع الحاج احمد. يا رب، بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب. حماده، ازيك يا علي؟ ازيك يا ابني؟ صحيح مبروك، سمعت ان انت جبت مجموع كويس يعني. ايوه. جبت كام؟ 69.5%، يعني كان ناقص لي درجتين على ال70. كويس يا ابني، ده انا اللي في علمي ما جبتهمش. امال جبت كام؟ جبت 64%. ثم ايه الحاجات اللي انتوا جايبينها دي؟ ماذا؟ يا عم دي حاجه بسيطه. طب هنحطها فين دي؟ دي حطها في السطور. يلا. اهلا يا احمد، مبروك يا حبيبي، سمعت انك جبت مجموع كبير قوي. الله يبارك فيك يا ابني. اتفضل يا حبيبي، ماما جوه في اوضه المسافرين. اتفضل يا احمد، تعال. تعالى يا احمد، تعالى يا حبيبي، ما تتكسفش، سلم على بنت خالك. ازيك يا صفيه؟ ازيك يا الله، امال هاني فين؟
هاني طلع يحط الحوار في العيش. والله يا ام احمد انت تعبه نفسك هنا وهناك، مالكيش حق يا اختي. دي حاجة بسيطة يا ام هاني، فضلة خيرك يا اختي، عقبال ما نجيب لصفية اللي تستاهله. اقعد يا احمد، اقعد يا حبيبي. امال الاستاذ كمال به ابن خالي فين؟ الاستاذ كمال في المصلحه وزمانه جاي، مش هيتاخر. يلا يا صفيه، هاتي لابن عمتك كتب الفرنساوي اللي هتدرسي فيها السنه الجايه. اصل صفيه بنتي ايه، داخله مدرسه الرهبات الفرنسيكان. انت شاطر في الفرنساوي يا احمد؟ ايوه، امال ايه؟ ده انا جايب 20 من 20 السنه دي. الدور والباقي على هاني ابني اللي يا دوب نجح فيه على الحروكرو. يلا بينا يا ام احمد نشوف احنا الطبيخ يا اختي. يلا تعالي يا اختي تعالي، يا زكي الله يا ولا. ساعدها يا احمد جنوبك سوا. دي حاجات اوليه خالص. اه طبعا، ما هي دي اول سنه اخد فيها فرنساوي، بس ايه، انا حفظت الحروف كلها. والارقام؟ يعني لحد 20 بس. انت هتدخل حقوق زي ما بابا قالك ولا اداب؟ مش عارف، هو انت ايه رايك؟ انا رايي انك تدرس الحاجه اللي انت بتحبها. انا بحب التاريخ. وانا كمان. بجد؟ بجد. انت بتحب ايه بقى في التاريخ؟ يعني بحس انه حكايات لذيذه قوي. انت عجبك صوتي لما غنيت؟ قوي قوي. بجد. بجد. تعرف ان انا بلعب بيانو كمان؟ انتوا عندكم بيانو هنا؟ اه، بابا اشترى واحد من واحد خواجه كان هنا في بورسعيد وسافر بعد الحرب. تحب اسمعك حاجه عليه؟ يا سلام، يا ريت. طب يلا. ايه ده يا ابني؟ انت جاي تقعد كده في البيت زي البنات؟ تعالى تعالى اعرف لك على عيال صحابي بقى والعبك. ما كنتش عاوز انزل معاها، كنت عاوز اسمع غنى صفية واقعد معاها، لكن انكسفت. عظيم. انت مجموعك يدخلك كل الكليات اللي ممكن يدخلها بتوع ادب، ما عدا كليه واحده بس. كليه ايه دي كليه جديده لسه، اسمها اقتصاد وعلوم سياسيه. دي يا ستي اللي بتخرج السفراء. واللي بتخرج السفرة دي ما ينفعش يدخلها له يا سي كمال به يا ابن خالي. اصلها يا ستي خدت السنه اللي فاتت مجموع 72%، ويا عالم السنه دي هتاخد من كام؟ بس انا مش عايز اخش الكليه دي. خلاص ادخل الحقوق. ايوه حلوه الحقوق دي بتاعت الوزراء. الا الوزراء هم الاهم ولا السفراء يا سي كمال به يا ابن خالي؟ طبعا الوزراء يا ام احمد. ها قلت ايه يا احمد؟ انا عايز اخش اداب تاريخ. والله يا ابني دي حريتك ومستقبلك، وعلى كل حال اداب تاريخ يعني هتتعين مدرس ثانوي تاريخ برضه. حلو مش وحش، مدرس ثانوي حلو. ودول مطلوبين قوي اليومين دول، وبمجرد ما تتخرج من الجامعه هتتعين بتكليف من الوزاره وبمرتب كبير جدا. انت عايز راي يا سي كمال؟ عايزه راي يا ام احمد؟ ايوه امال يا ام هاني، دي احنا اهل. انا رايي بقى يخش بتاعه التاريخ دي ويطلع مدرس ثانوي ويتعين هنا في بورسعيد عشان يتجوز بسرعه وتلحقي تفرحي بخلفه. من بقك لباب السما يا اختي. ها ايه رايك يا احمد؟ تاريخ بقى ياما وخليه على ربنا. تعالى يا احمد تعالى، امسك املى الغربة الأولى آداب جامعة القاهرة، واملى الباقي بقى زي ما أنت عايز. ها يرجع مرجوعنا بقى للأستاذ هاني. ها رسيت على إيه يا سي هاني؟ بابا انا هخش تربيه رياضيه. نعم يا أخويا. إيه؟ تربية إيه؟ مالها التربيه الرياضيه يا بابا؟ ما هي كويسه. معهد؟ وكمان عايز تخش معهد وبتاع ألعاب؟ استحالة على جثتي. ما هو احمد يا بابا يبقى مدرس تاريخ وانا ابقى مدرس العاب ونتعين في المدرسه اللي جنبنا. الزيارة دي وكلام أبلة نعيمة وتصرفات صفية خلوني أنا وأمي نبقى متأكدين إنه خلاص صفية لأحمد وأحمد لصفية. تعال تعال هاخد لك مقاس كتافك. يو ما تخافش، اصل
اصل انا بعمل بلوفر صوف لهاني، هعمل لك واحد معاه يدفيك في الشتاء. ربنا ما يحرمناش منك يا اختي. عشان تفتكرنا لما تروح مصر، ولا ايه؟ هتنسانا يا احمد؟ انتوا تتنسوا برضه يا ست ام هاني، وادي الطنبيل تحت رجلي وهتلاقيها عندكم كل اسبوع. خلاص يا احمد اهو. يلا يا صافي قومي يا حبيبتي سمعينا من ايديك الحلوه طقطقه على البيان. يعني ايه بيانو؟ بيانو يما، البيانو ده آلة موسيقية. والطقطوق ايه؟ الطقطوق يما دي المقطوعة الموسيقية. يا حلاوة يا ولاد، يا حلاوة. ايه دي؟ دي البيانو يما اللي أنا قلت لك عليه. يا حلاوة يا ولاد، ده انا كنت فاكراها نملية فرنجي. تعرفي تعزفي يا عمته؟ اوعى امال يا روح عمته اللي طالعه من بقك زي السكر دي. اعرف بس قولي لي ازاي. تضربي على الصوابع دي. ومالي اضرب، بس وريني ازاي يعني. بايديك الاتنين يا عمته. يا الاتنين اهو كده يعني. يا لهوي، اهدي اهدي. اثبت عليك ركبه عصاريت. ها هتعزف لنا ايه يا صافي؟ زوروني كل سنة مرة. ما انا غنيتها المره اللي فاتت، خلوني اسمعكم حاجه تانية. للشيخ سيد درويش او سي محمد عبد الوهاب. طلعت يا ما احلى نوره شمس الشموسي، يلا بينا نملى ونحلب لبن الجاموسي. طلعت يا ما احلى نوره شمس الشموسي، يلا بينا نملى ونحلب لبن الجاموسي. قاعد عالشط يا خلي اسمر وحليوي، عواجد طاقية وجلي غني لي غنيوي. قاعد عالشط يا خلي اسمر وحليوي،